هل سبق لكم أن شعرتم بأن سماعاتكم الباهظة الثمن لا تبدو جيدة كما هو معلن؟ ماذا لو قلت لكم أن هناك ميزة في الهواتف الذكية سامسونج تقوم بتحسين جودة الصوت في أي سماعات حتى التي تأتي مع الهاتف؟ الكثير من الناس لا زالوا لا يعرفون عن هذه الميزة التي تساعد أكثر إن كنتم لا تسمعون بعض الترددات الصوتية جيدا. وإذا كنتم لا تعرفون ما إذا كنتم تسمعونها جيدا أم لا، فستعرفون بعد تجربة هذه الميزة. وهذه الميزة المهملة هي Adapt Sound. بعد تجربتكم لهذه لن تتوقفوا عن استعمالها. مرحبا بكم في فيديو آخر، واليوم سأقول لكم ما هو Adapt Sound، كيف يعمل وكيف يستخدم. Adapt Sound هو ميزة في هواتف سامسونج التي تحسن جودة الصوت حسب مدى سماعكم لترددات صوتية معينة. هي تحقق ذلك باختبار سمعكم وتحليل النتائج. وهذه التقنية مهمة لأن كل شخص يسمع الصوت باختلاف، كما أنها توازن بين مستوى الصوت في القناة اليمنى واليسرى وفقا لمدى سماعكم بأذنكم اليمنى واليسرى. هذه هي كل ما تفعله، لكن الفرق كالليل والنهار. لتفعيل Adapt Sound نتبع خطوتين: إجراء اختبار السمع لإنشاء ملف التعريف الصوتي الشخصي واختياره، وسيتضح لكم كل هذا الآن. في الإعدادات اضغطوا على الخيار الثاني، الأصوات والاهتزاز. من هناك انتقلوا إلى أقصى الأسفل واضغطوا على إعدادات الصوت المتقدمة. قبل أن نتمم، لاحظوا أن وفقا لطراز هاتفكم وإصدار أندرويد يمكن أن تجدوا هذه الميزة في قائمة مختلفة قليلا، وهذا مثال للنوت 9. هنا خيار واحد فقط للاختيار، اضغطوا على جودة الصوت والمؤثرات. وفي أقصى الأسفل اضغطوا على Adapt Sound. الآن في الجزء العلوي ترون بعض النص. الجملة الأولى تقول: أجد أفضل صوتا لك واستخدمه للمكالمات والموسيقى والفيديو. وهناك معلومة مهمة في الجملة الثانية التي تقول أن Adapt Sound قد لا يعمل بشكل صحيح أثناء تشغيل مزامنة حجم صوت الوسائط في إعدادات البلوتوث. فكما هو مكتوب هنا، إذا كنتم تستخدمون مزامنة حجم صوت الوسائط مع سماعات البلوتوث، من الممكن أن لا يعمل Adapt Sound كما يتوقع. وبالنسبة لمن لا يعرف عن مزامنة حجم صوت الوسائط، سأضع فيديو آخر عن هذه الميزة. إذن لنكمل. تحت النص ترون أن تم اختيار ملف التعريف الافتراضي. هذا يعني أن Adapt Sound غير مفعل، يجب اختيار ملف تعريف آخر لتفعيله. ومباشرة في الأسفل ترون ملفات تعريف أخرى التي يمكنكم استخدامها على الفور، وسأخبركم عنها أكثر بعد قليل. ولكن الآن دعوني أريكم كيف تنشؤون ملف تعريف صوتي شخصي خاص بكم جديد. لإنشاء ملف تعريف جديد اضغطوا على الخيار الأخير الذي به علامة زائد. هنا ترون المزيد من النص وتحته زر البدء الذي سيبدأ اختبار السمع. يخبركم أن بإمكانكم تحسين الصوت باستخدام هذه الميزة، وينصحكم بإغلاق جميع تطبيقات الوسائط المتعددة، بالإضافة إلى أن تكونوا في مكان هادئ وارتداء سماعات قبل أن تضغطوا على زر البدء. شيء واحد مهم ولكن لم يتم ذكره هنا، هو أن عليكم التأكد من ارتداء السماعات بشكل صحيح، بحيث تكون السماعة اليمنى في أذنكم اليمنى واليسرى في أذنكم اليسرى. ثم عندما تكونون جاهزين اضغطوا على زر البدء.
بمجرد رؤيتكم لهذه الشاشة سيتم تشغيل إشارات صوتية، وسترون هذا الرسم البياني. الخطوط الزرقاء الفاتحة الموجودة على اليمين تمثل مستوى السمع في أذنكم اليمنى، والخطوط الزرقاء الفاتحة الموجودة على اليسار تمثل مستوى السمع في أذنكم اليسرى. كما ترون في هذا المكان، تظهر الخطوط مستواكم السمعي في الترددات المنخفضة والعالية. هذه الخطوط سوف تتغير كلما تقدمتم في اختبار السمع، وهذا هو شريط التقدم للاختبار وليس مستوى حجم الصوت. بمناسبة الحديث عن حجم الصوت، أثناء هذا الاختبار يتم ضبط حجم الصوت تلقائيا ولا يمكن رفعه أو خفضه. إذا سمعتم الإشارات الصوتية بإحدى أذنيكم فاضغطوا على نعم، وإذا لم تسمعوها اضغطوا على لا. إنها بهذه السهولة. ستستمرون في الإجابة بنعم أو لا حتى يصل شريط التقدم هذا إلى 100%، وسينتهي الاختبار. الآن عند الانتهاء من الاختبار سيطلب منكم اختيار الجانب أو الأذن التي تفضلون لإجراء المكالمات. اختاروا اليمنى أو اليسرى، ويمكنكم تغييرها لاحقا إن أردتم. الآن ترون أن الرسم البياني قد تغير قليلا. نزلت بعض الخطوط الزرقاء الفاتحة وصعدت البعض. كلما ارتفعت الخطوط الفاتحة اللون كلما كان سمعكم أفضل، والعكس صحيح. وفوق الخطوط الفاتحة اللون ترون خطوطا زرقاء داكنة إضافية. هذه تشير إلى المقدار الذي سيتم تعزيزه للترددات المختلفة عندما يكون Adapt Sound مفعلا، وذلك من أجل الحصول على تجربة استماع محسنة. يمكنكم الضغط على المعاينة لمعرفة الفرق على الفور. عندما تضغطون على الشخص ستسمعون مقطعا صوتيا محسنا بالنسبة إليكم، وعندما تضغطون على الأصلي ستسمعون نفس المقطع ولكن كما هو في الأصل دون أي تغيير في الترددات. والأزرار الثلاثة في الأسفل تحدد الجانب الذي سيتم فيه تشغيل المقطع الصوتي. عند الضغط على اليمين أو اليسار سيكون الصوت مسموعا فقط من اليمين أو اليسار على التوالي، وعند الضغط على معا سيكون الصوت مسموعا من كلا الجانبين. الآن أنا على وشك أن أقوم بمقارنة لهذين المقطعين، غير أن قد تكونوا عاجزين عن سماع الفرق في هذا الفيديو لأن تم تحسين هذا الصوت لمستوى سماعي أنا. إنما الفرق سيكون أكثر بروزا عندما تجربون ذلك بنفسكم. مع وضع ذلك في الاعتبار لنستمع. بالنسبة لي أجد فرقا واضحا ولكن ليس كبيرا، كما يمكن استنتاج ذلك من الرسم البياني حيث أن الخطوط الفاتحة أغلبها مرتفعة، لكن الأمر سيكون مختلفا لكل شخص. حسنا، نعود الآن. ويمكنكم إعادة تسمية ملف التعريف الصوتي إذا أردتم. إعادة التسمية مفيدة إذا كنتم ترغبون في إنشاء ملفات مختلفة لاستخدامها مع سماعات مختلفة. سوف يساعدكم على تذكر أي ملف مخصص لأية سماعات. الآن قد يتساءل البعض منكم: لماذا تنشأ ملفات تعريف مختلفة لسماعات مختلفة؟ حسنا، هذا لأن كل سماعة تنتج ترددات صوتية بشكل مختلف، وهذا هو السبب في أن بعض السماعات تبدو جيدة والبعض الأخرى ليست جيدة. يمكنكم أيضا تغيير الجانب المفضل لإجراء المكالمات. هذا الخيار الأخير
يمكنكم من إعادة إجراء الاختبار الصوتي في حالة لم تقوموا بذلك بشكل صحيح. عند الضغط تمرون بنفس العملية بالضبط كالسابق. عندما يتم كل شيء اضغطوا على حفظ. بعد ذلك سترون ملف التعريف الذي تم إنشاؤه حديثا في الجزء السفلي وهو مفعل مسبقا، وبهذا قد تم تفعيل Adapt Sound. والآن دعوني أخبركم المزيد عن هذه الملفات الشخصية الافتراضية. تلاحظون من الأسماء أنه يمكنكم اختيار ملف وفقا لعمركم. تم إنشاء هذه الملفات من سامسونج من خلال الاعتماد على متوسط مستويات السمع لمختلف الأعمار. يمكنكم استخدامها إذا أردتم، لكني أوصيكم بإجراء اختبار الصوت وإنشاء ملف التعريف الخاص بكم. السبب في ذلك ربما يكون سمعكم مختلفا بغض النظر عن العمر، وربما السماعات التي تستخدمونها لا تتمكن من إنتاج ترددات معينة كما يجب أن تكون. على كل حال يمكنكم أن تجربوا ملفات عديدة حتى تجدون ما يلائمكم. فهذا هو عمل Adapt Sound. إذا لم تجربوا هذه الميزة بعد، جربوها بالاستعانة بما تعلمتم في هذا الفيديو، واستمتعوا بالموسيقى أكثر دون شراء سماعات جديدة. إذا كان عندكم أي سؤال سيسعدني أن أجيب على تعليقاتكم. اتركوا لايك إذا أعجبكم هذا الفيديو، وشاركوه مع الأشخاص الذين تعتقدون أنهم بحاجة إلى معرفة هذه الميزة، ولا تنسوا الاشتراك للمزيد من الفيديوهات.